inshallah, عيدكم مبروك. احنا توا على الايروبور ماشيين ميونيك للحفله. انا لابسه توا البلجي اسفي دونك معز الزرع معانا باش يقدم سي دي ديريكت. صح معنا شخص هو انسانه سورتو ايمان على الاخر اما ما اسمهاش ايمان اسمها هند الشاوش. عيدك مبروك. هاي عيدك مبروك. وين ماشي يا هند؟ مش ميونيخ سنة هو عينيه محلولين طبعا فاكرين حل عينيه هاي قول عيدكم مبروك توانسه الكل. هند شفيها الخليج هذي هذي كلها حلول مش ميونيخ هندوشة. دونك نحب نقول لكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. نشكر اوسي تونيسير نشكرهم ياسر هما ديما لاهين بينا وديما انوغات بالسيرفيس نتاعهم شد رابو نتاعنا محلى. خرجنا غنية تاقيت وتاقيني فاتر بوعز انا نحب جدوراج بتاعته فيها انا رمزي بن وديفة نحب نرمي له بوسة كبيرة ونحب بوعز نو رمزي بعث لي كوستيو انا غنشو حاسي باي Donc, je suis très heureuse que tu sois avec nous dans la hafla. Thank you. Et tu es une grande dame, the great lady Eva. Aïe, je suis très heureuse que tu sois avec nous dans la hafla. Je suis très heureuse que tu sois avec nous dans la hafla. Je suis très heureuse que tu sois avec nous dans la hafla.